الخير عليكم، مرحبا بكم على قناتكم. ان شاء الله راكم كامل بخير. رجعت لكم اليوم بوصفة فلون حلواني ولا لو فلون باتيسيي. نبداو مباشرة في تحضير عجينة السابلي تاع لو فلون تاعنا اللي راح نديروها كقاعدة. نحتاجو فيها كاس صغير تاع الماء بارد ومغرف تاع قهوة معمر بومبي تاع لافانيون بودر و اون بانسي دو سيل وزوج بيضات كاملين و6 مغارف تاع سكر غلاس و250 غرام تاع لا مارغرين و500 غرام تاع الفارينة. نحطو لا مارغرين تاعنا فوق الفارينة ونبداو نقطعو فيها بصبعتين يدينا، يعني بلو بوس تاعنا والاندكس كيما المقص. ولا مارغرين تاعنا لازم تكون بدرجة حرارة الغرفة. بداو نفتلو الخليط تاعنا كيما نفتلو الكسكسو ولا البربوشه حتى وين نشوفوا انه الخليط تاعنا ولا يميل لنا الصفوريه ونحسوا انه كامل حبيبات الفرينه تخلطوا لنا مع لا مارغرين. نحبسوا ونبداو نحطوا المقادير الجافه اللي هما كيما سبق وقلنا 6 مغارف كبار معمرين بومبي تاع سكر كلاس و مغرف تاع قهوة معمر بومبي تاع لافاني وقرصة تاع ملح. قبل ما نحطو البيض تاعنا نديرو ان بوي وسط الخليط تاعنا ونحطو البيض تاعنا بالتدريج ونبداو نلمو العجينة تاعنا. نعاود ونكرر راح نلمو العجينة وما راحش نعجنوها. نواصلوا في عملية طم العجينة. ولا كان شفنا انه البيض تاعنا ما كفاناش والعجينه تاعنا مازال ما نطمتش مليح، نزيدوا لها الماء بالتدريج، لكن نزيدوا بكميات قليله حتى وين تتلم لنا العجينه تاعنا ونشكلوا اون بول نحطوها فوق لو بلان دو طرافاي ونبداو نطاليو فيها على هذا الشكل براحه اليد. وهذه العمليه راح تضمن لنا انه كامل المقادير تاعنا دخلوا لنا مع بعض مليح، وخاصه لا مارغرين. نفيلميو لا بات تاعنا ونحطوها تريح مينيموم نص ساعه في الفريجيدير، ولا كنتم مزروبين حطوها 15 مينوت في الكونجيلاتور. والمقدار هذا تاع لا بات راح تحضروا بها دو فلون باتيسيي. نباشروا مع بعض في تحضير كريمه الحلواني ولا لا كريم باتيسير تاعنا اللي نحتاجوا فيها 3 بيضات اللي نخلطوهم مع 90 غرام تاع النشا ولا المايزينا و100 غرام تاع السكر العادي ولا لو سكر كريستاليزي ومغرف معمره مليح تاع القهوه لافاني. وانتر طون نحطوا 1 لتر تاع الحليب على النار اللي نزيدوا عليه 100 غرام تاع السكر نذوبوهم مليح ونخليو الحليب تاعنا حتى وين يسخن. بعد ما يسخن الحليب تاعنا نجيو نضيفوه على خليط البيضة، نخلطو مليح حتى وين نشوفوا انه الخليط تاعنا ولا لنا صفر، يعني انه تجانسوا كامل المقادير. نعاودو نحطوه في لاكاسرول ونحطوه على النار حتى وين نشوفوا انه الخليط تاعنا يعقد ويشكلنا فقاعات. نزيدو نصبروا عليه 5 دقائق ونطفيو عليه ونجيو نفرسيوه ولا نحطوه في سالاديي ونفلميوه او كونتاكت باش ما تشكلناش القشره تاع الحليب. نخرجوا لاباط تاعنا من الفريجيدير بعد ما تكون ارتاحت، نبداو نحلو فيها بالحلال وانتر طون نكونوا حضرنا لو مول تاعنا اللي راح نديرو فيه لاباط وراح نوجدو فيه لو فلون باتيسيي تاعنا. لاباط تاعنا نعاونو روحنا بالفارينه وبصح ما نكثروش ونحلوها على سمك 2 مليمتر. بعد ما حليت كامل لاباط تاعي نجي نروليها فوق الحلال باش ما تكسرليش ونهزها فاسيلمون. نحطها في لو مول تاعي اللي سبقته وفرشته بورق الطهي ولا لو بابي كويسون. نجي نعدل كامل الحواف ونحط كريمه الحلواني ولا لا كريم باتيسير تاعي داخل ولا فوق العجينه تاعي. نحطها في الفرن على 180 درجه مده 20 ل 25 دقيقه حتى وين نشوفوا انه لو فلون تاعنا خذلنا لون احمر من الفوق. وكملاحظه
سيو تديروا العجينة تاعكم في مول يكون عالي شوية على لو مول اتارت باش يجيكم لو فلون تاعكم خشين ولا ايبي. هذه هي لا تارت تاعي بعد ما خرجتها من الفرن وقبل ما نديموليها. دهنتها بشوية تاع لاجولي، سخنتها شوية فوق النار، ولكن ما توفرتش عندكم لاجولي تقدروا تدهنوها بلا كونفيتور دابغيكو ولا مربى المشمش. لو فلون باتيسيي تحلية اقتصادية وسهلة التحضير، تجي تحليلكم سهراتكم الرمضانية. ان شاء الله تجربوا الوصفة وان شاء الله تنال اعجابكم، ونقولكم الى اللقاء في